ابد لا تصير okay، اليوم راح تتونسون كلش. بس اريد ارجع للبيت العب Play. لا، ما يصير، العالم عازميننا ولازم نروح لهم. قدر هاي الدعوه، وانت ياهو عازمك؟ كأنك قرد. ترى كبير انت، لا تسوي هيك. يما، عاد اكض هناك واحد بالعزومه افقس عيني. لو مثلا يشوف لي زلمه، قل له اعطيني 1000، اذا ما اعطاني اتفل بوجهي. عيب ماما، ما يصير. انت يا معلمك، زين ابوك منهم ملاعب؟ زين اصعد فوق سطحهم ابوك الحمام. وليدي، ما يصير، كافي اسكت. زين عادي اخذ ولدهم سويه ونروح ناكل بوحدنا؟ اي والله هنا ماكو مشكله. اقول لك شو، انت ساكت خو ماكو شيء. ها تردين؟ يلا يلا، عادي عادي، ما صار شيء. خير ربك ستر، هم زين ما اندعمني. اخ، خرب اهلك. يا هلا، اهلا وسهلا، زارتنا البركه. تفضلوا تفضلوا جوا، يلا. شلونك خاله؟ قلت لها شلونك؟ قالت هلا بيك، شلونك؟ قلت لها شنو اليوم هم جبتي فلوس سلفه؟ قال شنو اجيب لك فلوس سلفه؟ شنو هي مثل الكبه؟ طب شنو هاي الحموضه؟ انت شنو عد لك زحمه. إيه، رجلي يقول بعد وحده عجبتني. بصحتكم، هذا ما راح اشربه. ازرب عزيمة بالتاريخ. يا معود، حالتهم المادية يجوز صعبه. تفضل خويا، هذا كيكة وعلى الزيتون. لا لا، ولك ما يصير، ولك بوي عصير. اخ، اسف. لا عادي عادي، ولا يهمك. خاب ايش بيك؟ صدق كذب علي، من اسف. بويا اتبدى خراب انه ما ادري. عادي يا معود. يا ولد، مو الولد اعطاك مجال، يلا لا احد يوسخ. خرب، هاي شنو؟ بويا بالغلط. 4، 5، 6. يا ابويا تعبت، يلا هسه دوري. مو هسه، من تكبر.